شوف خويا، جيب لنا citronnade. وانت خويا؟ عطيني اتاي حبيبي. وانت اش نجيب لك؟ صاحبي جيب لي راك تاكل عليه. السلام عليكم. على بريس خويا. قول لي خويا شحال ال presse؟ 1000 خويا. 1000؟ والسكر؟ من عندنا. من عندكم. كم اللي يعطيني 2 كيلو؟ طمسون طمسون طمسون، هيا طمسون. السلام عليكم خويا، شحال طرمسه؟ 700 خويا. اعطينا كيلو خويا. oui mon frère. وشاو؟ هرشه هرشه، ما تدخلش روحك. ها بالشوياس. voilà mon frère، تفضل خويا. هذه طامسون ولا كليمونتين؟ هذيك طامسون خويا. وهذيك تسميها مالا؟ هذيك لامسون. السلام عليكم، صحة فطوركم. هذا السكاتش مهدي لجميع الناس اللي مغبنه في السكنة. Attention، deuxième couche، attention. العربون. تشربوا؟ اعطيني presse خويا، اشرب حاجة. لا لا ما نشربش. كاين حليب صافي؟ ما نشربش. اما لي presse خويا. هيا صح presse. حليب صافي presse. خويا راك تبان لي كاسي باس، راك تبان لي منرفي مقلق، تتمشى وتهضر وحدك، مالك؟ عاود يا حميد خويا، كون نقول لك ما داري بالمزود غير اللي متصوت بها صاحبي. ياك لو كان هي درت على نسيبي يا صاحبي، داير على نسيبي، درت رايي في رايه، ياه كون نقول لك بعت السكنة تاعي وراني في القيطون. يا صاحبي وراني واحد الغبينه كحلة. بعت السكنة؟ ابو يا خيب يا خيب يا تزاقت عليك، ما غاديش تلقى سكنه كيما هذيك يا حاجي خويا. درت غلطه كبيرة يا غلطه كبيرة. على بالي بلي درت غلطه كبيرة صاحبي. ونلقى انايا سكنه كيما هذيك اللي كنت فيها impossible باش نلقى. شد ديك ال bibliothèque هذيك اللي شفتها عندي، هذيك راحت، ها راهي في القيطون، راني مديمونطيها. وين راهم حوايجي وليداتي منا انايا منا، راني تحت قيطون مغبون، راني مغبون c'est pas ça كاع، راني يا حسرة حازم تاع بكري كبيرة. إيه بن عمي يا بن عمي، حاسين تاع بكري ancien بن عمي. تعرف وين كنت تفوت مع البوفاره بن عمي؟ ديك الشتا bleu bien واقف فري ولد بلاد تريكومارة حاشا ولا الناس كانت تخيل منك تما كنت vrai زعما ولد بلاد، ماشي زعما قال منا ولا من هين ولا كنت تدوخني. نقل عليك كنت في الوركاس بكري تقرا عليها خطره عقل عليها انا très bien. والله العظيم تما كنت شاب درك نعقل عليك. يا بن عمي et les anciens ما بقاوش، les anciens ما بقاوش اخويا. ايه oui، كانت هذيك ساعة فيها البركة، كان كيلو سكر يسوى 28 دورو وصرت القهوة 150، كيلو بطاطا كنا نشروه ب 24 دورو. ها oui، ودروك كل شيء غلا، كل شيء راه النار. ياه، 1.5 مليون في الشهر، والله العظيم ما يقدني. نعم، وزيد بزيادة هذه راني مغبون فيها وراني مغبون تاع بصح، هي السكنة. لو كان جبرت السكنة صاحبي مانيش كيما هكا، بدراهمي وماني جابر. بدراهمك وما لقيتش السكنة. ياو هروح نقول لك خويا، السكنة في هذا الوقت ما نجم نقول لك واحد، ما نجم نقول لك لا، بصح شوف نعرف واحد السيد fort، انسان مسخوط، يجيبها لك من السما منها. السيد بكواتا réglo، سيد ancien ancien، والناس هنايا في وهران يعرفوه partout، وين ما تروح السيد معروف. كيقول لك باللي روح رقد هاني، يا روح رقد هاني، حق الله العظيم يا روح رقد هاني. حميد، هاد السيد انا نعرفه. انا هادي ما نظنش باللي تعرفه، بصح انا ندبر راسي. هذا حبيبي لا تاني، هو تاني قديم في هذا الميدان هادي، السيما كاينه حاجة، هذا السيد يبغي العربون و comptant. هادي عليك امان الله، الدراهم واجدين راك ساكن. اودي يا حميد الدراهم موجودين، وهاد السيد وين تنتلاقوا به؟ شوف نديرو rendez-vous في هذه القهوة منا على 1:30، تكون هنا واقف فيك بالشكارة. بيا بشكارة. واش نقول لك يا حميد، الله يسترك وربي يخلصك. ربي يخلصني صحيح، وهذه راهي مضمونة، بصح أنا راني باغي انت تخلصني. ها ودي يا حميد خويا، نعطيك قهوتك بيها بقاطوها. شوف حسن، ما تحشمنيش مع السيد، ما تنساليش غير الشكارة. يا حميد خويا، هذه حضرة ولا هاي دورة؟ الدراهم راهم في الدار وراهم موجودين، بصح شوف منا على 1:30 غادي نروح نجيبهم ونجي. Sans problème اسيدي. مالي ابقى على خير ونتلاقوا من بعد. طلع اطلع مصطفى اطلع. هيا تفضل. مصطفى مصطفى لحقتني هنا هنا ولحقتني. ها خليني نقعد وحدي. ها قيل زرتي يا صاحبي، قيل زرتي. وين مشيت؟ اجمع كملوا. هيا مصطفى هيا. لا قول استكاين بشوية يا مصطفى. يا استكاين، هاوديني لخدمتي، هاوديني لخدمتي. على بالك حرز تحسب لي راني من طايحة فيها ولا ايه، زعما راني les muscles، زعما راني نعاون في روحي. هذا ما كان استكاين يا مصطفى، ما تقلقش غير بشوية. Affaire بنان على الصباح تاع رب العالمين، انت تقول ربي ربي، اي المكتوب تاع ربي كي يجيبها يجيبها. جاي بنادم ويصوت يصوت يصوت ونخلط فيها مصطفى خويا. مالك يا سيدي؟ شاكاين منا الحرب تاع دوك الصوالح منا وياك ياك ياك affaire تاع السكنة مصطفى خويا. تايا تجيب les affaires، تجيب les affaires تاع التبن تايا. عاود قيني يا حميد خويا، قي جورتي يا صاحبي، علاه تجيني الخدمة هنا علاه؟ صافا ما تراطيهاش، الشكاره متينة 10 مصطفى 10. يا 10 راك منيتك تهضر حميد؟ يا ودي زعما كينا ندبروا لها السكنة، احنا بينا 10. زعما ندو 10 حماقات. voilà مصطفى خويا. ايه حميد خويا باغي دروك نهضر معاك مليح. دروك انا اش باغي ندير؟ مصطفى خويا الشدة تاع كرسي vrai كرسي. شوالا مصطفى خويا الملقى، راني هادر مع السيد باللي منا ساعة ونص اللي قد تكون présent في القهوة تاعنا تاع مداري تاع العادة تاع يسعد. صح دروك يا حميد خويا باغي نتفاهموا، انا دروك غادي ندير كورتي، انا لا صرات سي صالحه انا الاول اللي نروح فيها. الا قلنا نتفاهموا على حاجة 80% نروح معاك. مصطفى خويا انا من صبحة ربي وانا نبروماجي له وانا ندير له منا وانا ندير له في القوالب من كلافيته وجبته، دروك راك باغي تدي لي 80% مصطفى خويا. اما نخدمها وحدك. علاش يا مصطفى خويا؟ الله يرحم الشيباني، شنو قلت عليها مصطفى خويا؟ وكان نعطيك 60%. 60% 60%. هيا بالي حميدي. مصطفى ما طرطقهاليش. كيما طرطقها لك وانا كلاتني يدي يا صاحبي حبيب خويا. والله كونك هاني في القهوة هي pas problème. هيا يا حميد خويا. اهلا، السلام عليكم. كيف سي حسين؟ هيا لاباس؟ كيف خويا؟ هيا لاباس؟ الله يرحم الوالدين، اسمح لنا عندنا واحد القضية. تفضل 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 سي حسين. سي حسين. الحمد لله. ولا مصطفى خويا السيد راجل زين، الو اتهلا الله يرحم الوالدين مصطفى خويا. حكى لي عليك حميد وانا نخدم غير مع الناس ملاح. راه نخدم غير مع الناس ملاح. وانت وين خصك؟ مشيت البحر، مشيت الغابة، تشوف القلابه، وين؟ غابه. لا سي مصطفى، انني باغي نتبحشش، انني باغي نقابل البحر، انني باغي نكون مرنان، انني باغي الكلوبات والكلامار. ها صاحبي، باغي تفحسس وتضرب الكلامار الوهرة. كاينه une maison de maître فيها deux façades. façade الاولى كراجات، و façade الزوجة جنانات. كاين شجرة تاع البعويده، وكاين شجرة تاع الكابويه حقا تاع الرومان، وكاين الساريش. ودي ماشي الساريش، la piscine. ما تروح لا بحر لا والسنان والكراج وما زيدكش، ما تخدم والو في نهار. نسكنها. ايوا وين تسكنها؟ كسمك الله. حسين حزين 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 حزين. انتوما معسكر نيشان بالذات. قال لك سير تعال لما تولوا معسكر. احنا مغريس من سيدي محمد بن يحيى. جننت انا مسميه وكنت مغريس وشخروب معروف. الله يسلمك. ما كاش الناس كيكم، شوف la confiance la confiance، ما كاش الناس كيكم هكا قلال ما كاش. شوف هذه السكنة باه تسكن إلا قلنا نعرفون باه نعرفو كي نهضرو باه ندوهم السكنة باه نتهنو منها باه نشدوه. عرفوا راه كاين هو وين سيدي حرر. هذا حميد حرحر. شوف خويا غدوه ان شاء الله مور صلاة الجمعة الملقى هنا. لا مصطفى هذا صاحبي اني مغبون وراني باغي نسكن اليوم صاحبي. لا ما تفهمناش هكا. ها سي حميد شفت الناس اللي يجيبهم لي كي دايرين؟ قلت تسمع به العالم راكريمو نخدم انا تسمع به العالم ما درت فينا confiance بلا حتى ما تفهمش. ها سي حميد. لا مصطفى ماشي ما درت فيكم confiance، حاشا. انا من راني مغبونه صاحبي ديروها في بلاصتي، انا اللي باغي نسكن اليوم فهمني؟ صحاك وين احلف اعطيهم الحق ماني حالف. بالي مو صلاة الجمعة. عاودي هضرنا صاي نزيدو نهضرو دروك صاي راك ساكن وجد كاميا وجد قشب صاي زيد راك ساكن. الله يحفظك والله ابصر الله يحفظك. صحيح بارك الله فيك. هيا بقوا على خير. هيا. لاباس الحمد لله. هيا اخويا شفت معنا في الناس. واه ها قضية تاع سكنة برك دبروا لي ساكن على سكنة. وديت له في البوسه اخويا. واه عطيتهم 10 ملايين. اما لها ادم الله اجركم. شنو هو؟ ادم الله اجركم. ويا خيي دركوني يا خيي دركوني والله خلطكم. يا حسرة يا حسرة حسبني ناكل من الودنية. يا كي لا والله ماني طالقهم. اسمعوا تبعوني. نجري معاك. هادي فيديو هاي هادي فيديو لكن روح تبني بيهم. روح شري تلفزيون روح شري تلفزيون قول روح. حوزي انا حوزي انا حوزي انا حوزي. انت يا حميد تعرفني انا حسبني انا طايح مع النو انا ياه ولا ناكل من ودنيا ياه. لا بالك تحسبني انا جاي من هنا. لا تعرفني انا بوليس وراني في 3 شهور نحوس عليك والدوسيات راهم معاك. وانت وانت كنتي كبير تاع سطوحه وراك رغيت عباد الله في ليتات تاع البارابولا صاحبي ياه. راكم طحتوا في مول فول دروك.